الوغ في فوالا هذا هو الموبل اللي باغا نديرو كوم كارد ا مونجي. فيه 1 2 3 4 5 ايطاج. يزوم شويه فوالا. الوغ هنايا كاين الفوق كاع هاد ليسباس هذا، انا اللي اختاريت ندير هاد ليسباس بحال هكا. كيمكن لك ديبلاسي هاد لي زيتاجير كيما بغيتي، هما كاينين هاد لي بوان تقدر تخدم بيهم. المهم انا اختاريت هاد ليسباس هذا، من بعد نقول لكم علاش. هنايا خليته بحال هكا شويه كبير، وهنايا كبير بزاف حيت هاد ليسباس هو اللي غيكون كنستعملوه بزاف. سورتو الفوق كاع نقدروا نستغلوه. وهنايا عندنا هاد لو بلاكار بحال هكا لتحت بهاد لي دو بورت. فوالا سباسيو هذا كبير فريمون دير فيه شحال من حاجه. فيه جوج البيبان. ندوزو نشوفو كيفاش غادي ننظمو هاد لا كارد ا مونجي. ا تو سويت. بوغ هاد لا كارد ا مونجي غادي نحتاج واحد لي بواط اللي غادي نرونجي فيهم الماكله، يعني القطاني لي بات اكسيتيرا. اختاريت واحد لونسومبل ديال لي بواط اللي غادي نبارطاجيهم معكم. كاينه هاد لونسومبل هادي الاولى اللي فيها هاد الخضر، هادي بحال اللي غتكون ديال شاك جور اللي كتستعمل بزاف. خديتها من ايكيا، غادي نخلي لكم التصويره ديالها هنايا. لونسومبل كيفاش كتكون ب 45 درهم. فيها بزاف ديال لي بياس، فيها من هادي وقيله جوج، من هادي جوج، من هادي جوج، من هادي يمكن جوج، من هادي جوج، من واحد مربعين جوج. المهم فيها بزاف، ما عقلتش على لو نومبر. كي قلت لكم انا نخلي لكم لي زانفو ديالها. لونسومبل الثانيه هي هادي. انا خديتها مفرقه، ما خديتهاش اونسومبل. نورمالمون كتكون الكبيره الموين وهذه الصغيره، مي انا خديت هذه كبيره وخديت هادو صغار. كنت خديتهم من فاس، خديتهم لابيس. كنت شفت بهم جابوا تقريبا وحدين بحالهم، مي هما بالخشب. هادو لا، هادو عندهم هاد السيستم هنا باش كيسد تيمسطيك ليغ وكيسدها مزيان، ما كيبقاش يدوز ليغ. لونسومبل الثالثه هي هذه خديتها اونسومبل هكا فيها 3 بياس. الوغ هذه الاولى كتبان لكم هنا، بلاتي نحيد هذه. فوالا هذه الاولى، وهذه لا دوزيام، وهذه لا تروازيام هكا صغيره. الوغ هادو خديت منهم ثلاثه ديال هاد لي زونسامبل. هادو خديت هاد جوج طوال و4 صغار، وهادو خديت 2 زونسامبل منهم. غادي نوريكم كيفاش غادي ننظم فيهم وفين نحطهم بالضبط. قبل ما ندوزو كيفاش غادي ننظم لي بواط اللي وريتكم، بغيت نوريكم هاد لونسومبل هذا اللي حتى هو غادي نستعملوه في التنظيم ديال لا كارت ا مونجي اللي ديجا كنت كنستعملو. الوغ عندي فيه هذه الكبابره، شوفوا شحال فنينه البنات كيحمقوا. هادو كنت لقيتهم في سوق السبت فريبكا. ديك السوق خطير، كنلقى فيه ميزات زوينين. المهم فيه هادو صغيورين بحال هكا، مكتوب فيهم بحال بعدا بوافغ تيم، ومكتوب فيهم كما تقدروا ديروا فيهم دي ستيكرز وتكتبوا فيهم داكشي اللي بغيتو. باغ اكزومبل انايا هادي مثلا مستعملها ديجا، دايره فيها ورق سيدنا موسى اولا الرند. انا دايره فيها اون ايتيكيت، شفتوا. هادي هنايا دايره فيها مزيودات. الوغ الا دورنا بحال هكا تلقاو مزعود. وهادي دايره فيها القرفه، الا دورنا بحال هكا غتلقاو القرفه. فوالا كيجيو زوينين في الشكل ديالهم، فريمون ستيلي، ماشي شي حاجه اللي غتلقاوها فين ما كان. هادو كيعجبوني بزاف، و جو بونس هما اللي غندير في ليطاجير الاولى كاع. يلا نمشيو نبداو. البنات كتعمروهم على حسب نتوما شنو عندكم، شنو التقدير اللي كتحتاجوا. غادي تحطوا بحال هكا كاع ديك التقدير اللي كتحتاجوا، مثلا لي بات، الروز، العدس، اللوبيا. تحطوا حداكم التقدير داكشي اللي كتاكلوه اللي كتحتاجوا، وغادي تبداو تعمروهم على حسب لي كونتيتي. مثلا هادو الكبار يدار فيهم الحاجه اللي الكونتيتي ديالها كبيره. انا مازال عندي صافي اخرى تسكسو غنزيدها. يدار فيهم مثلا لي بات، يدار فيهم الروز اللي كتحتاجوه بكثره، فهمتوني.
عمرت هادي ديال السكسو. دابا غادي نعمر الشوفان. انا كنستعمل الشوفان بزاف، الوغ حتى هو غادي نديرو في وحده كبيره. كي قلت لكم هاد لي بواط الكبار خليوهم الحوايج اللي بحال هكا كثار. فوالا نضغط شويه هنا سي با كراف. شفتوا يعني بحال دابا نتوما الشوفان عمرها ليا كامله. الوغ بحال هكا الحاجه اللي غتستعملوها اكثر. فوالا لي في انا في الطبقه الاولى درت هادوك القراعات اللي قلت لكم. وحده فيها القريفه، وحده فيها الرند، وحده فيها المزاود. باقي لي جوج، هادي وهادي باقي ما عرفتش شنو غندير فيهم. هنا خلاص وحده دايره فيها البوافغ، دايره فيها المهم كل وحده شنو دايره فيها. هنا درت هاد المهير الصغيور كنحتاجو ديال النحاس هكا، بغيت ندق تويمه ولا شي حاجه. وهادو كوم ديكو، هاد البريمه وديك الطاس الصغيور. دوزيام ايطاج شنو درت فيها؟ ايطاجير شنو درت فيها؟ درت فيها هاد لي زونسومبل هادو اللي قلت لكم عليهم اللي كيجيو 3. درت اللور هادوك الربعه الكبار. وهنايا درت في لو ميليو شويه هكا. درت هنايا جوج موين، وهنايا جوج موين. فوالا. وهنايا درت هاد الربعه الصغار. ودرت فيهم داكشي اللي كنحتاج. وكي كتشوفوا راه باقي خاصني نتقدى. مثلا هنا دايره عديسه، باقي خاصني نتقدى عديسه. هنا الروز، هنا الشيا، الزنجلان، النافع، زريعه الكتان. المهم هذه خليتها للزرارع. هاد البلاصه خليتها للزرارع كي كتشوفوا. وهنايا درت سميتها الشعريه، كل ما يخص الشعريه. يعني هنا الشعريه الصينيه، هنايا هاد الشعريه الغليظه. قلت لكم هنايا اللور كاينه الشعريه الرقيقه الحريره، ولا كاين اللي كيديرها بوحديتها. المهم هنا الشوفان، هنايا سكسو وطاغلياتيل، لي بات طاغلياتيل حيت يحتاجوا هكا اون بواط كبيره. صافي فوالا هادشي اللي كاين. وهذه باش كنطحن لي بزار، حبوب لي بزار. راه حاطه هنا حيت مين كنحتاجها كان خصني تكون قريبه. وندوزو دابا لهاد ليطاج هادي نشوفوا شنو غنديرو فيها. انا غادي ندير فيها هادو ديال لي بات، فيهم لي لازاني و سميتهم سباغيتي. وهذه ديال لي بات يا اما على حسب اللي كاينه، يا المجعبه يا الملويه. المهم غادي تعمر لي بات اللي كاينين. ابخي عندي هنايا اللوز بيان سور كنستعملوه بزاف، التمر حتى هو. هذه الكينوا والبوب كورن هي كنديروها بزاف. عاد غادي نقادهم وغادي نزيد معاهم لي بواط فيغ. غادي نزيد دابا لي بواط ديال لي بوط فيغ. المهم لي بوط فيغ كيكون فيهم سورمون ندير فيهم الطحين، الفينو، الفورس، و جو بونس اون بواط ديال السكر. المهم انا نشوف غادي نخليكم معايا. السكر اختاريت هادي ديال الزاج كبيره، فريمون راه كبيره البنات. هانتوما هادي باش ندير فيها السكر، حيت السكر كي كتعرفوا كيتستعمل بزاف في اتاي. انا راجلي عزيز عليه اتاي، على الاقل خصنا 2 فوا باغ جور. الوغ هادي هي اللي تصلح ليا. غادي نعمرها بالسكر وغادي نحطها هنا. بالنسبه لهادوك الطوال ديال هادو راه طلعتهم الفوق، درتهم هنا جاو حسن الصراحه، خليهم تما. وهنا نخليه هاد الربعه الصغار. اي فوالا لي فيها الطبقه الثالثه قديتها. نقول لكم شنو درت فيها. المهم درت فيها الحوايج اللي كنحتاجهم بزاف، الفورس، الفينو. وهنايا بالنسبه لهاد الطاسات ديال الفرص راني درت في وسط منهم هاد اللعيبه هادي، كانت خديتها من عندهم 5 دراهم، فيها شي 4 باش تهزو هكايا الطحين. درتها في الفينو ودرتها في الفرص. اللور درت هنا كاين سكر كلاصي، خميره الحمراء والفاني، خميره الكيماويه. هذه خليتها خاويه حيت من بعد عاد غادي نعمرها. المهم شحال من حاجه عاد غادي نعمرها من بعد كي قلت لكم. باقي ما عندي شي حوايج ناقصين. هنا درت هاد القريعات هادو ديال كي قلت لكم التمر واللوز اللي كيتحتاج بزاف، الكينوا والبوب كورن. هنايا خليت هاد لي بواط هادو خاويين، ها هما عاد غادي نعمرهم على حسب الحوايج اللي غادي نحتاج. اللور كاع هادي دايره كون ديكو. هنايا نوريكم اللور دايره هاد الطويصات الصغار فيهم شي حويجات بحال الكوزه مثلا، القرنفل، شي حوايج ما كيتحتاجوش بزاف مي دايره لهم هنا الطويصات ديالهم. وهذا اخل التفاح. فوالا هذا هي ان تروك دو ديكو كنت شريته من سوق السبت.
كي قلت لكم ديال الخريبكه زويون، فيه ديك هادشي سيشي، يعني هنايا بحال الليمون ميباس، هنا هذا ديك البلي الزرع، هنايا سودانيه، ويمكن داكشي مزيون. شوف هنا شي عشبه بحال ازير بحال ديك لو تروك. المهم وهنا درت هذه السكر اللي قلت لكم عليها، قلت لكم ضروري السكر هنايا باش نعمر اتاي، واخا عندي ديك الصغار اللي في الجهه الاخرى هادوك ما يكفيوش للسكر، يعني ديال اتاي ما يمكنش غادي نعمرها كل نهار، هذه نديرها هنا غادي تكون زعما مزيانه. دابا سالينا هانتوما هاد الطبقه الاولى، الطبقه الثانيه، الطبقه الثالثه. بعد ما سالينا هذا الشيء غادي ندوزو دابا لهنا، وهنايا لا فري غاردا مونجي، حيت هنا كنا يكون ستوك ديال الطحين، ستوك السكر، ستوك ديال الزيت. بون غادي نشوفوا كيفاش غادي ننظموهم وشنو المنظمات اللي غنستعمل. البلاكار التحتانيه اللي قلت لكم غيكون فيها لو فري ستوك، يعني الحاجه اللي بحال السكر، الطحين، الزيت، الفرماج. خديت هاد لي بوكس هادو اولا هاد الصندوقات هادو كنت خديتهم بشي 260 13 درهم، كاينين عند مالي الميكا زوينين، فيهم غادي نغونجي. عندي هنايا 4، نمشيو نشوفوا كيفاش غنرتبوا فيهم. فوالا لي في انا ساليت. الوغ الطبقه الاولى كي قلت لكم درت فيها هادو، الطبقه الثانيه درت فيها هاد لونسومبل هادي مع ديك جوج من لونسومبل الاخرى. هاد الطبقه درت فيها هاد الكماله ديال ديك لونسومبل، وتبازيت على لونسومبل الخضراء بما انها لي براتيك واخا تكرفس ماشي بحال الاخرين. وهنايا لتحت قديت المونه اولا ستوك، يعني الحوايج. الوغ هنايا هذه اللي درتها قريبه فيها العسل الحره، كاع لي تيب ديال العسل الحره. المهم كاين السدر، كاين الخروب، كاين الكاليبتوس. هنايا هذه قريعه ديال الزهر ياكو. وهنايا درت هادو اللي كنحتاج بزاف، اللي باقي ما لقيت ليهمش شي طريقه باش نغونجيهم. المهم اكطوالمون نحطهم هنا بهاد الطريقه، اللي هو البابي سولفيريزي، الالومنيوم، البلاستيك الغذائي يعني الميكا، والبابي كويسه ياك. اللور درت المهم باقي ليا لابواط ديال اتاي مسدوده، الخل، الملحه، مايزينا، المهم شي حويجات بحال هكاك. هنايا درت وحده فوق وحده، هنايا هاد البواط. لتحت درت هنايا الفرماج، ستوك ديال الفرماج، المايز والطون، هادي خليتها لهادو. وبالنسبه لهادي شنو دايره فيها داكشي اللي كنحتاجو مره بحال مثلا هنا هاد لي زيتيكات اللي صايبت الفوق الفتخ ديالهم، هاد بحال واحد ما عمري استعملتهم صفايات صغيورين، مقابل باش كنشد لا حليت شي ساشي ولا شي حاجه باش ما يدخلهاش ليها، وداكشي كنستعمل هي هادو ديال الحديد ديال البلاستيك تاهما زوينين. هذه قريعه الا بغيت نخدم مثلا شي سيرو الحلوه ولا شي حاجه كنستعملها. هذا هنا البوق ديال الحلوه بالريوس ديالو. هنا هادو واحد اللعيبات بحال كتشد بهم مثلا ميني شاورما ولا ديغولي مالحين ولا شي حاجه. هذا المريشم. المهم هذه فيه معلقه بلاستيك فيها داكشي اللي كنحتاجوش بزاف، حطيتها فوق هذه هنا. وهنايا لتحت درت زيت البلديه، ستوك ديال زيت البلديه، زيت الروميه، الحليب. هنا من كيكون الحليب راه كيعمر لي هاد البلاصه، داكشي علاش خليت هاد البلاصه خاويه. هنايا السكر خلاص، بابي هذا سيرفيت ديال اللي كان ابسوربون، بابي ابسوربون اللي كنديرو في القلي وداكشي. هنا درت العسل، هنا واحد لو سكر ريجيم، المهم كنستعملو مره ما كنستعملوش بزاف. وهنايا الطحين حتى هو ستوك ديال الطحين. هاد الجهه درت فيها هنايا العطريه، نورمالمون كنشري العطريه وداكشي كنخلي ستوك هنايا. وهنايا درت هادو خليفه الماعن حتى هما ستوك ديالهم. فوالا هذا هو الشكل النهائي كما كتشوفوا. فوالا الفوق خليته خاوي اكطوالمون. نشوف شنو غندير فيه. جو بريفير ندير فيه دي بونبونيير كبار يكون فيهم بحال دابا لي بونبون نوغا شي حاجه بحال هكا غيجيو زويونين. فوالا هادشي اللي كاين. جوست اكوتي بغيت نوريكم هنايا دايره هاد
هاد اللعيبه هادي اللي كنحط فيها البصله وبطاطا دايرها هنايا قريبه لا كاردا مونجي. في لوطخ كوتي دايره هاد اللعيبه هادي كنت خديتها من علي اكسبريس، دايره فيها سريبسات، الفيطات اللي كنحتاج هادي طابليه الشغال، الفيطات اللي كنحتاج والسريبسات حطاهم من هنايا. ولتحت كاينه خلاص اون بتيت بوبيل ديال لا كويزين. كنتمنى البنات لا فيديو تعجبكم والطريقه كيفاش قديت هاد لا كاردا مونجي، وراه ما كطيحش راه غاليه نهائيا. انا هادي بعدا هاد الموبل كنت خديته اون برومو، خديته بشي 1300 من ايكيا وقيله والله الاثمنه راني والو ما عرفتش واش كنت قلت لكم في الاول الفيديو الثمن ولا لا. المهم خديته رخيص ماشي غالي 1300، المهم ماكسيموم الا طلع يكون بواحد 1500 ولا شي حاجه بحال هكا. خديته اون برومو، راه باقيين حتى لدابا كاينين مي ما عرفتش واش برومو ولا لا. وبالنسبه لهاد لي بواط كاملين خديتهم من فاس، حنا عندنا الاثمنه فاس مناسبه. ديك المره بيم جابوا 3 من هادو ب100 درهم الوغ كو حنا خديناهم بقل. فوالا هادو كي قلت لكم كنت خديتهم من سوق السبت وداكشي، الوغ كيطيح رخيص وكيطيح زوين وكتهناي الحاجه كتمشي لها نيشان. وسورتو هاد لي بواط هكا ترونسبارون الوغ كتكوني عارفه شنو فيهم نيشان. كتمشي تهزي الحاجه ماشي كتبقاي حتى تقلبي عليها وحتى لا تقادات لك التقديه كتبان لك. مثلا انايا غنشوف هنا تبان لي مثلا العدس راه قربه تسالي، فهمتوني؟ الوغ اللي عجبتكم الفيديو البنات ما تنساوش لايك اشتركوا في القناه الا ما اشتركينش، ولا اول مره تشوفوا هاد القناه ديالي دخلوا راه عندي فيديوهات اخرين زوينين، وان شاء الله غادي نحضر لكم فيديوهات زوينين جايين باذن الله. بسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديده ان شاء الله. بيزوات.